طبعا شباب، ماكو شي، بس نجيب لكم فضيحة حنوش طيز دياله يزور على كابوس بصوته. يا بصم قدام على البصمة 60 ابن القحبة. شاد فضيحة حنوش طيز دياله شلون ينشد. اربيك ارض البصمات القصيرة، ابن القحبة، نيج اختك بالغرفة الأخيرة. ابن القحبة، حتى هذا ما يشبه صوت كابوس. ايش الزور على الولد؟ بلاع العيار. ابن القحبة، احط بكس مقاطة البيرة، ابن القحبة، عمك كابوس اكبر شديرة، ابن القحبة، احط بكس. شوفوا شوفوا هذا حنوش طيز دياله شلون يزور على الكابوس، شلون يزور على الولد باوله. شد ابن القحبة، لاصل خلنك وزبين تاج راسك صادق، ابن القحبة، نيج امك بالفندق، ابن القحبة، احط بكس امك الزورق، ابن القحبة. زورق. اربيك ارض الشرق. شوفوا شوفوا حنوش شلون يشد باوله، حنوش طيز دياله. ها ولك حنوشي نايم قاعد عبالك شنو ما نعرف صوته قواد. جيب لك واحد مطابق لصوت الولد وزور عليه، على مود لقيت تزوير حلو. طيز العض العيار. هذا كابوس. شوف هذا صاحبه ماخذ الواهس يقول عليه هذا كابوس، هو هذا غير حنوش نايم قاعد ولا قواوي تزورون على الولد هيك باعصكم. رفيق. طيز امك الحريج. باع حنوش باوله باوله. حريق. ما يعرف يشد. خل ابن الصخل على قدام على البصمة. ابلع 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 على قدك عيرك بامك بالعقواويد، وين تعرفون شدون انتو.